السلام عليكم أعزائي المتابعين، حياكم الله أينما كنتم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة المحترف. معكم أمير رغيب، وموضوعنا لهذا اليوم سيكون حول طريقة إزالة الخدوش الموجودة على شاشات الهواتف. ولكن قبل أن نشرح هذه المكونات وطريقة تطبيقها على شاشة الهاتف، دعونا أولا نظهر الخدوش الموجودة على شاشة الهاتف التي نود إزالتها منه. ابقوا معي. اولا اخواني، اعذروني كون ان عمليه تصوير الخدوش كانت صعبه جدا، ولكن على العموم حاولت ان اظهر هذه الخدشه الموجوده في هذا الهاتف. فكما تشاهدون تظهر بوضوح. هناك كذلك بعض الخدشات هنا، ولكن للاسف يعني احاول ان تظهر. احاول. كما تشاهدون اعزائي هناك بعض الخدوش. هي دي، هناك بعض الخدوش في هذا المكان. هناك كذلك خدوش يعني في هذا المكان، في هذا المكان تشاهدون أعزائي. ها هي، أعتقد أن الخدوش الآن تظهر بشكل واضح في الهاتف. كما تشاهدون أعزائي سنقوم الآن بحذف هذه الخدوش. تابعونا. إذا الآن نمر إلى المكونات التي سنحتاجها من أجل حذف أو إزالة الخدوش من على شاشة الهاتف. أولا أعزائي عزيزاتي سنحتاج إلى بيكربونات الصودا. هي متوفرة في جميع الصيدليات ويمكنكم اقتناؤها من الصيدليات. سنحتاج إلى القليل من الماء، بعض من القطن، سنحتاج إلى كولغيت معجون أسنان تبييض الأسنان أوبتيك وايت تعبييض الأسنان هذا النوع. سنحتاج إلى المنتوج إزالة الخدوش من على السيارات. يمكنك الذهاب إلى أي محل يبيع أكسسوارات السيارات وتسأل عن منتوج إزالة الخدوش من على السيارات، ومن الأفضل أن يكون منتوج جيد. نحتاج إلى صحن صغير، ونشرع بإذن الله في حذف الخدوش من على شاشة الهاتف. أولا نأخذ قطن جاف ونقوم بمسح شاشة الهاتف لمدة 30 ثانية. يجب أن يكون المادة عبارة عن قطن درجة. الآن سنقوم بأخذ القليل من المعجون تبييض الأسنان ونضيفه إلى الشاشة، ثم بعد ذلك نأخذ قطن جاف ونقوم بتمريره على الشاشة مع الضغط قليلا على الشاشة، ونحن نقوم بالمسح على هذا الشكل. زمن تطبيق المسح ما بين 3 دقائق و5 دقائق. بعد انتهائنا من عملية حك أو مسح شاشة الهاتف بواسطة معجون الأسنان، سنستخدم الآن بيكربونات الصودا. بيكربونات الصودا تكون على شكل دقيق، لهذا يجب علينا خلطها مع قليل من الماء من أجل تكوين معجون نقوم كذلك باستخدامه. للإشارة أحبائي، نسيت أن أذكر معلومة جد مهمة في أول الفيديو، وهي حول أن هذه الخدوش التي سنحذفها طبعا الحال الخدوش الخفيفة الطفيفة وليست الخدوش العميقة. إذا كان خدش عميق نعم هو يمكن أن يحذف، ولكن يجب أن يلزمك يعني جهاز يعتبر ممحات إلكترونية، لأن العملية ستطلب منك وقت طويل جدا. إذا الآن سنضيف البيكربونات الصودا، قليل من بيكربونات الصودا، ثم نضيف قليل من الماء من أجل تكوين خليط.
ندير الخليط على هذا الشكل. حنا كنخدمو بيدينا هذاك المعافر شي ديال المعلقه والفرشيطه ما عندناش. يلا على العموم نقوم بالان اخذ المحلول وإضافته إلى الشاشة وحك كذلك. عملية الحك تمتد ما بين 3 دقائق و5 دقائق. إذن بطبيعة الحال الحك كذلك يجب أن تضغط على الشاشة، يعني دون أن تنتبه إلى تكسير الشاشة، ولكن تضغط وتقوم بحك الشاشة جيدا. يجب أن تضغط على الشاشة وأنت تحك. بعد 5 دقائق من المسح بواسطة بيكربونات الصودا سنأخذ قطعة قطن جافة ونقوم بمسح الشاشة جيدا. بدون ماء رجاء أعزائي، بدون الماء، بدون استخدام الماء. جيد. الآن سنقوم بأخذ معجون حذف خدوش السيارة ونضيف القليل منه على الشاشة، ثم نأخذ القطن الجاف ونقوم بمسح الشاشة لمدة 5 دقائق ونمسح جيدا ونضغط على الشاشة. إذا انتهينا من عملية الحك شاهدوا معي اختفاء الخدوش كما تشاهدون، والشاشة أصبحت يعني كشاشة جديدة، أليس كذلك؟ لاحظوا معي اختفاء الخدوش بشكل تام. كما قلت إذا كان الخدش عميق يجب عليك هنا استخدام ممحاة إلكترونية ب600 دورة في الثانية. أما إذا كانت الخدوش طفيفة كما هو الحال بالنسبة لهذا الهاتف فستختفي فقط بعملية الحك اليدوي كما تشاهدون. إذن هذا كل ما في الأمر، وأتمنى قبل أن تكون حلقة اليوم قد أعجبتكم، وأضرب لكم موعد إن شاء الله في حلقة مقبلة بإذن الله. إلى ذلكم الحين لا تنسوا الاشتراك بقناة المحترف على اليوتيوب عن طريق النقر على زر سبسكرايب والانضمام إلى أزيد من 1,123,000 مشترك. يمكنكم كذلك زيارة عن صفحتنا في فيسبوك المليونية والتي يظهر رابطها على الشاشة. يمكنكم كذلك الالتحاق بموقعنا الرسمي www.tshipfashional.com. إلى اللقاء.